اللهم هب لنا نفوسا راضية وصدورا من الهموم خالية وقلوبا بحبك صافية وأتم علينا بالعافية. يا رب كن جبري حين أكسر وكن يقيني حين تعلم أني أظلم وكن نوري وهداي حين أسقط وأتعثر. اللهم أنت ربي خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي